رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة هل تعلم له سميا اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة يدبر الأمر اهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة يحسدون الناس اهل العقدة فيها عين جارية اهل العقدة ونفس وما سواها اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة فانفجرت اهل العقدة فانبجست اهل العقدة اخرج منها اهل العقدة فخرج منها اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة اخرج منها اهل العقدة أطفاها الله اهل العقدة أطفاها الله اهل العقدة اخرج منها اهل العقدة فنفعها إيمانها اهل العقدة فالله هو الولي اهل العقدة وهو يحيي الموتى اهل العقدة وهو على
العقدة أهل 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 العقدة قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة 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 اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة
العقدة أهل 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 العقدة يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة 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 اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فرفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الحلل أهل الحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة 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 فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة هل تعلم له سميا اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة يدبر الأمر اهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة يحسدون الناس اهل العقدة فيها عين جارية اهل العقدة ونفس وما سواها اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة فانفجرت اهل العقدة فانبجست اهل العقدة اخرج منها فخرج منها قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة اخرج منها أطفاها الله أطفاها الله اخرج منها فرفعها إيمانها فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على
أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة
العقدة أهل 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 العقدة يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة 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 اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة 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 فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الحلل أهل الحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة هل تعلم له سميا اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة يدبر الأمر اهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة يحسدون الناس اهل العقدة فيها عين جارية اهل العقدة ونفس وما سواها اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة فانفجرت اهل العقدة فانبجست اهل العقدة اخرج منها فخرج منها قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة اخرج منها أطفاها الله أطفاها الله اخرج منها فنفعها إيمانها فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على
أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 أخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل أخرج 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 أهل العقدة أخرج منها أهل العقدة أخرج منها أخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل
العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة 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 اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الحلل أهل الحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة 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 اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة
عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. اهل العقدة من شر ما خلق. اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق. اهل العقدة الله أكبر. اهل العقدة الله أكبر. اهل العقدة هل تعلم له سميا. اهل العقدة أإله مع الله. اهل العقدة أإله مع الله. اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق. اهل العقدة يدبر الأمر. اهل العقدة يدبر الأمر. اهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد. اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. اهل العقدة يحسدون الناس. اهل العقدة فيها عين جارية. اهل العقدة ونفس وما سواها. اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق. اهل العقدة من شر ما خلق. اهل العقدة فانفجرت. اهل العقدة فانبجست. اهل العقدة اقذفيه. اهل العقدة اخرج منها. اهل العقدة فخرج منها. اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. اهل العقدة اخرج منها. اهل العقدة أطفاها الله. اهل العقدة أطفاها الله. اهل العقدة اخرج منها. اهل العقدة فنفعها إيمانها. اهل العقدة فالله هو الولي
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفي
أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر
العقدة أهل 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 العقدة يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانفجرت أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 من شر ما خلق أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة الله أكبر
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة هل تعلم له سميا أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أإله مع الله أهل العقدة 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 أإله مع الله أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر الأمر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة يدبر أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 يحسدون الناس أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فيها عين جارية أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة ونفس وما سواها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة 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 فانبجست أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة اقذفيه أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فخرج منها أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة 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 اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أطفاها الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فنفعها إيمانها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة فالله هو الولي أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو يحيي الموتى أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وهو على كل شيء قدير أهل العقدة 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 قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الحلل أهل الحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة الله أكبر اهل العقدة هل تعلم له سميا اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة أإله مع الله اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة يدبر الأمر اهل العقدة لله الأمر من قبل ومن بعد اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة يحسدون الناس اهل العقدة فيها عين جارية اهل العقدة ونفس وما سواها اهل العقدة قل أعوذ برب الفلق اهل العقدة من شر ما خلق اهل العقدة فانفجرت اهل العقدة فانبجست اهل العقدة اخرج منها فخرج منها قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق اهل العقدة اخرج منها أطفاها الله أطفاها الله اخرج منها فنفعها إيمانها فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على
اهل العقدة اهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل الأحلل أهل الأحلل اخرج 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 أهل العقدة اخرج منها أهل العقدة اخرج منها اخرج منها أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة شرح الله صدره أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وإذا مرضت فهو يشفين واحلل عقدة من لساني